لزمت باب أمير الأنبياء ومن يمسك بمفتاح باب الله يغتنمني. علقت من مدحه حبلا أعز به في يوم لا عز بالأنساب واللحام. محمد صفوة الباري ورحمته وبغية الله من خلق ومن نسب. قد أخطأ النجم ما نالته أبوته من سؤدد باذخ في مظهر سليم. نموا إليه فزادوا في العلا شرفا ورب أصل لفرع في الفخار نومي. سئل حراء وروح القدس هل علم مصون سر عن الإدراك مكتتم. كم جيئة وذهب شرفت بهما بطحاء مكة في الإصباح والغسام. ونود اقرأ تعالى الله قائلها لم تتصل قبل من قيلت لهم بفم. هناك أذن للرحمن فامتلأ أسماع مكة من قدسية النظام. فلا تسل عن قريش كيف حيرتها وكيف نفرتها في السهل والعالم. تساءلوا عن عظيم قد ألم بهم رمى المشايخ والولدان باللمام. يا جاهلين على الهادي ودعوته هل تجهلون ما كان الصادق العالم. لقبتموه آمين القوم في صغار وما الآمين على قول بمتهم. جاء النبيون بالآيات فانصرم وجئتنا بحكيم غير منصرم. آياته كلما طال المدى جدود يزينهن جلال العتق والقدم. يكاد في لفظة منه مشرفة يوصيك بالحق والتقوى وبالرحيم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل